اشوفكم على خير ونتقابل على خير. المهم في سيدات كتير في رمضان الشطار طبعا اللي زي حالاتي كده بيقضوا وقت طويل في المطبخ. طبعا بتسأل كتير يا دكتورة، طب انا دلوقتي احط واقي بس لما اتعرض للشمس؟ لا، الحقيقة الواقي بيستخدم لما نتعرض لاي مصدر حرارة او ضوء. الناس اللي بتتعرض للشمس، الناس اللي بتقف كتير في المطبخ، الناس اللي بتقعد كتير قدام كمبيوتر، او الناس اللي بتقعد كتير قدام اضاءة، كل دول لازم يستخدموا واقي شمسي. للاحتياط كلنا لازم نستخدم واقي شمسي. عشان كده اخترت لكم النهاردة سيرم عبارة عن واقي شمسي ومفتح في نفس الوقت. ممكن ان احنا نستخدمه الصبح او لازم نستخدمه الصبح، وممكن نرجع تاني نستخدمه بالليل، وممتاز جدا. هصوره لكم دلوقتي.